أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درود ताज بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمراج والبراق والعالم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والعالم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم اسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الزهى بدر الدجى صدر الأولى نور الهدى قاف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادموه والبراق مركبوه والمراج سافروه وسدرة المنتهى مقاموه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغاربين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين النبي الحرمين إمام القبلتين وصلاتنا في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشركين رب المشركين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين يا أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وصحبه وسلموا تسليما صدق الله العلي العظيم